ولا سمعوا؟ ليش مختفي؟ وينك انت؟ فريقك ربح واخذ البطولة، ما بدنا نحكي فيها ونتناقش بالتفاصيل انا وياك مثل العادة؟ فظيع شلون مطنش. اسمع شو عم قول، اسمعوا واحفظوا، انت اردفتني وانا رح اجي لعندك، رح كسر اسنانك ووشك رح كسره. الو سمعوا، لك فوق ما عم ترد علي. في عندي شغلات كثيرة بدي احكي لك اياها وانت مطنش. بس سمعوا، انت لساتك هون؟ ديما حبيبتي، انا عمر. عمر؟ هلا انت يلي دقيت لي قبل شوي؟ طلع سمعه يتصل، فكرت هو ولهيك صرت احكي. ايه سمعتك. ايه انت مع سمعه هلا؟ ايه انا بالمحل، يعني لا تقلقي لاني بقيان هون. اليوم المعلم صبري تعبان شوي. شو قلت؟ يا علي صار له شيء للمعلم صبري؟ كيفه هلا؟ احسن، وضعه مستقر لا تخافي. وهلا انا هون مع سمعه بدنا نبلش شغل. يا الله دخيلك، كيف يعني هلا انت بايدك بدك تشتغل مع سمعه بالقوالب؟ ايه ما رح نلحق غير هيك، وهلا دغري قررنا نبلش. بس رح تتعب هيك. قديشك انسان حساس وعندك رحمة، حاسة قلبي عم يرجف من الحب. انا هلا بدي اشوفك، والله بجوز بعد شوي اجي. تعي انا قريب. ماشي حبيبي، يلا ما بطول، فورا بجهز لهم السفرة على السريع وبجي قوام. جيب لكم شي معي؟ تجيب لنا شي معه؟ شوية وربات إلا. وربات؟ وربات؟ انت بدك وربات؟ رح نشتغل لوقت متأخر ورح نجوع أكيد، ال energy لازمتني هلا. طيب يعني بدها وقت لأعملها، بس بعملها. شو بيصير؟ مو مشكلة أبدا، بعملها وبجي لعندكم لكان. انت تعي ونحن بنجيب كل شيء لهون. ما بدها شيء، بعملها بسرعة مو مشكلة، ثواني بعملها، شو بصير؟ ولا شيء، معناتها بس خلص بمرق عليكم ما بطول. طيب اسماعيل هون حوالي، بدك اياه؟ إذا قريب ايه بحاكي. ماشي، طول بالك. سمعوا؟ لك مجنون انت وبلا مخ؟ الواحد بالاول بيخبر وبيقول حبيبك على التليفون بده يحكي معك لحتى وزن، لك اجدك يبلك بقتلك، حكيت معه مثل الرجال، انبحت فرد بحتة من وراك، سمعني عم بحكي بعفوية مثل الصبيان، هلا شو بده يقول؟ حلو اللي سمعته، شو حبيت؟ إيه عمر كأنك سكبت علي 10 سطول مي باردة، رح موت من الخجل. يلا سكر حبيبي، حاجة تورطني، خلص سكر، بوسات يا روحي. شلون جامعتهم؟ مهضومة ومجنونة ووفية وحنونة. لهيك اخترتها حبيبتي ومرتي. على كل